يا مساء الخيرات على حضراتكم جميعا. الكام يوم اللي فاتوا كان في سؤال بيتكرر كتير جدا عن العلاقات المصرية الإماراتية والعلاقات المصرية السعودية، وتحديدا بعد زيارة السيد الرئيس السيسي للإمارات. ولكن خلينا نقول قبل ما نتكلم على السؤال والإجابة السؤال، المهم السؤال في الأول إن هل مصر بتلعب على الحبلين؟ هل مصر النهاردة مع الإمارات والسعودية رغم إنه في خلاف موجود بين السعودية والإمارات؟ طب هل النهاردة إزاي مصر مع الإمارات في حين إن الإمارات بتهدد الأمن القومي المصري بدعمها للميليشيات؟ وطبعا ده مش كلام من عندنا وما بنقولش كلام احنا بنلقيه جزافا، ولكن احنا اتكلمنا كتير جدا بتقارير موثقة وموجودة على نيويورك تايمز، ميدل ايست اي، العربي الجديد. كان في تقارير كتير قوي بتتكلم على دعم الإمارات لميليشيا الدعم السريع، وده قالوا السودان نفسها. السودان بنفسهم قالوا الإمارات بتدعم الدعم السريع، وده اتقال حتى في مجلس الأمن. وكان آخرها من كام يوم برضو اتقال الكلام ده لما الإمارات اتكلمت على ان في دعم وانها تدعم الجهود الإنسانية وتدعم وقف الكلام الإنساني العظيم ده. طلع انا مش عايزين حاجة. ردا على مندوب الإمارات راعية الميليشيا المتمردة، أولا أي تبرع وأي تعهد إنساني ذلك الذي تتحدث عنه، هل تظن أن مجرد إعلان التعهدات بالأموال سوف يغسل عار تورطكم في تبني ودعم ميليشيا بهذا السجل الإرهابي الأسود؟ هل تظن ذلك؟ أمسكوا عليكم أموالكم. شعب السودان أنبل وأكرم من أن تطعمه الأيادي التي تقتله ليل نهار وتدمر منشآته. ثانيا، كيف تتحدث عن إدانتكم المزعومة للاعتداء الآثم على غافلة برنامج الأغذية العالمي؟ كيف ذلك وأنتم تزودون الميليشيا بهذه المسيرات الاستراتيجية التي تستهدف بها المتحركات الإنسانية وتدمر بها بنية السودان التحتية؟ إن محاولات التستر بعباءة العمل الإنساني محاولات يائسة لن تفلح أبدا في إخفاء عار تورطكم وما اقترفتموه من جريمة نكراء بحق السودان وشعبه الطيب. شكرا. طبعا اي ادانه او اي تقرير بيطلع عن دعم الامارات للدعم السريع، الامارات على طول بتطلع تنفيه دايركت، على طول بيطلع نفي الكلام اللي بيتقال ده. المهم امبارح كان اخر التقرير بتاع رويترز اللي كان بيتكلم على وجود قاعده في بني شنقول، واللي برضو كنا اتكلمنا عليها من تقارير تانية غير بتاعت رويترز بتاعت امبارح، ان في قاعده في بني شنقول بيتم فيها تدريب قوات من او عناصر من الدعم السريع علشان الحرب في السودان. كل ده بيتم بدعم اماراتي، موجوده في اثيوبيا في بني شنقول. الكلام ده احنا قلناه قبل كده، ولكن امبارح رويترز دعمته بصور من بصور الاقمار الصناعيه، وحددت المكان وقالت على كل حاجه او قالت كل التفاصيل اللي كنا اتكلمنا فيها دايركت على طول. طبعا زي ما بقول لحضراتكم مباشره الامارات طلعت نفت الكلام ده كله. اذا فاحنا النهارده ما بنتكلمش على ان بنقول ان الامارات ما فيش حاجه حصلت، ان الكلام ده اشاعات. اصل في ناس بتقول الكلام ده، او في بعض المحللين بيقولوا ان ده ما حصلش وان دي اتهامات وان القصه دي كلها. فحضراتكم ده حصل، في تقارير بتقول الكلام ده، ولكن برضو على الناحية التانية قبل الزيارة بتاعت السيد الرئيس السيسي للإمارات كان في زيارة الرئيس الصومالي، وقال وقتها او الرئيس السيسي قال وقتها في وقت الزيارة دي إن أمن البحر الأحمر والقرن الأفريقي مسؤولية الدول المشاطئة. إذا هنا فإحنا عند مبدأنا إن البحر الأحمر والقرن الأفريقي هو مسؤولية تأمينه واستقراره مسؤولية الدول المشاطئة للبحر الأحمر. إذا فهو خط أحمر، زي ما مصر قالت برضو إن السودان خط أحمر، وده قاله السيد الرئيس السيسي مباشرة. وشددنا على أن مسؤولية تأمين البحر الأحمر وخليج عدن تقع حصريا على عاتق الدول المشاطئة لها، وتناولنا الدور الخاص المنوط ببلدينا في هذا السياق على ضوء موقعهما الفريد على المدخلين الجنوبي والشمالي للبحر الأحمر. فحضراتكم الرئيس السيسي قبل ما يروح للإمارات الزيارة، لأن الحقيقة كان في تعليقات غريبة جدا شفتها في الموضوع ده، وإن مصر باعت السودان، وإن مصر خلاص هتقبض الثمن. الحقيقة الواحد بيسمع كلام كتير قوي في الموضوع ده، أو شاف تعليقات الحقيقة يعني دليل على مش عارفة جهل، على غل، على سواد، لكن مش قصة. وإن كانت مصر عايزة تقبض أعتقد كانت قبلت بالتهجير ودخلناهم كلهم وسقطنا ديوننا، وكانت الحياة بقت زي الفل. شايفاك اللي هناك اللي بتقول امال اللي دخلوا دول ايه، امال نعمل ايه.
بنتكلم في قصة تانية والله دلوقتي. المهم كنا سقطنا الديون على الأقل والحياة بقت زي الفل، لكن مصر ما عملتش كده. المهم قبل الرئيس السيسي ما يسافر إلى الإمارات احنا اتكلمنا على أكتر من تقرير، كان آخرهم بتاع إسرائيل هيوم إن مصر بتضغط في إفريقيا عشان تحجم أو تقلل أو تمنع التوسع الإسرائيلي في المنطقة. واتكلمنا على الموضوع ده، واتكلمنا على الخط الأحمر السوداني، واتكلمنا على القوات اللي موجودة حاليا في الصومال، ما يقارب 10,000 جندي مصري موجود في الصومال، ده غير الاتفاقيات اللي حصلت في إريتريا وجيبوتي، ومصر ضد أو يعني واقفة في موضوع اللي هو استقلال أو يعني أرض الصومال صومالي لاند، وإن إسرائيل دعمت استقلال الكلام ده كله، يعني إنها دولة والحاجات دي كلها. إذا فقبل ما الرئيس السيسي يسافر إلى الإمارات كل ده ملفات محسومة، يعني كل ده ملفات محسومة. السؤال دايما بيتقال هل مصر النهاردة علاقتها بالإمارات هتخليها تجيب ورا في ملف من دول؟ السياسة بيحكمها حاجتين، المصالح والأمن القومي، مصالحك وأمنك القومي. هل مصر، خلينا نتكلم في الأمن القومي، هل مصر خدت خطوة لورا في أي حاجة تخص أمنها القومي؟ هل مصر تنازلت عن أي حاجة تخص أمنها القومي؟ على الإطلاق ما حصلش. مصالحنا اللي هي الاقتصادية والكلام دي قصة تانية. نتكلم على العلاقات المصرية السعودية، احنا عارفين ان خلاف إماراتي سعودي بسبب الانتقالي الجنوبي والأمن القومي السعودي والميليشيات والزبيدي اللي هرب وفلق على الإمارات والقصة دي كلها. مصر دي خلافات سعودية إماراتية واضحة تماما، ما فيهاش يعني تكهنات ولا احتمالية. وده برضو اتكلمنا عنه في المقال بتاع هارتس بتاع زافي بار اللي كان بيتكلم برضو عن صراع الإمارات والسعودية في غزة على النفوذ والاقتصاد. فإذا فالخلاف واضح جدا. السؤال ليه مصر ما دخلتش يعني مع السعودية؟ طب السعودية ايه الموقف؟ يعني ايه موقف من السعودية؟ مصر ما دخلتش يعني في الصراع ده بالوكالة، ما دخلتش صراع بالوكالة عشان حد او في مقابل حد، وفي نفس الوقت احتفظت لنفسها بدورها كحليف استراتيجي في المنطقة. مصر دولة قديمة وتقيلة وسياستها هادية قوي، اتكلمنا في الموضوع ده، وده ممكن على فكرة يكون مضايق ناس كتير كمواطن، كحضرتك واحد متابع وشايف اللي بيحصل في السودان، اللي بيحصل في أرض الصومال، اللي بيحصل في غزة، اللي بيحصل هنا، اللي بيحصل هنا، التحركات اللي بتحصل حوالينا كلها بتخليك انت يعني ليه ما عملناش كده؟ الحقيقة ليه ما عملناش كده؟ او ليه السؤال ده بتاع يعني الناس كتير بتقوله، يعني ليه مصر ما بتقاطعش الإمارات، ما بتاخدش موقف حاسم من الإمارات؟ هي برضو بتابع التعليقات وبتابع تحليلات ناس كتير، الحقيقة بيبقى فيها نوع من أنواع الإجحاف شويتين لمصر كده، أو نوع من أنواع التطاول على مصر أو اتهامات كتير لمصر، لكن خلينا بعيدة عن ده كله. المهم مصر ما خسرتش السعودية، لأن ما ينفعش نخسر السعودية. السعودية عمق عربي وسياسي مهم وحليف مهم جدا في المنطقة، محدش يقدر ينكر إن السعودية دولة كبيرة، فمصر ما خسرتش السعودية. وفي نفس الوقت بقيت السياسة بتاعتها مع الإمارات قايمة على الضغط شوية، المناورة شوية. ولكن نيجي بقى للسؤال المهم، ليه مصر ما عملتش كده مع الإمارات؟ خلينا نجاوب السؤال ده بمنتهى الصراحة. استثمارات، عمالة، مصالح اقتصادية مباشرة. وكان في تقرير موجود على العربي الجديد اتكلم على الزيارة المصرية للإمارات، واتكلم على العلاقات المصرية الإماراتية، واتكلم على الخلاف الإماراتي السعودي، واتكلم على حاجات كتير قوي، وذكر نقطة مهمة ان مصر بتحاول تحافظ على توازن في العلاقات، لان الحقيقة الإمارات أصبحت عنصر مهم جدا في الاقتصاد. الإمارات تعتبر أكتر مستثمر أجنبي في مصر بما يقدر 60 مليار دولار، ده حقيقي وده واقع. فمصر بتحاول إنها توازن في العلاقات، وفي نفس الوقت مصر ما جابتش ولا خطوة لورا فيما يخص أمنها القومي. مصر لم تسمح أو لا تسمح بتقسيم السودان، مصر لا تسمح بتقسيم أو إن يحصل مشاكل في ليبيا. مصر بتدعم أو بتدعم تواجدها في إفريقيا وعمقها الاستراتيجي، عناصر أو يعني الجنود اللي موجودين في الصومال، بحرية، قطع بحرية موجودة في البحر الأحمر. فمصر يعني لم تتوانى ولم يعني ما فيش خطوة لورا
في امنها القومي. ولكن في نفس الوقت احنا بنتكلم بمنتهى الامانه والصراحه على مصالح اقتصاديه واستثمارات مباشره وعماله وقصه كبيره قوي، وان الامارات اصبحت حجر الزاويه في الاقتصاد المصري. وده اللي قاله التقرير او قاله الكلام متقال في العربي الجديد. هي في اكتر من مقال هسيبه لحضراتكم وممكن تطلع عليه بنفسكم. فده هو السؤال او الاجابه بمنتهى البساطه. ولكن في مواقف تانية برضو كانت لمصر مع دول تانية، وكان في برضو مشاكل كبيره. تركيا، انتوا ناسيين لما كان اردوغان بيقول مستحيل حتى يسلم على الرئيس المصري، وقتها مصر يعني ما قطعتش العلاقات، ما كانش في اي حاجه، كانت ما زالت في علاقات. قطر مثلا، قطر جيت، فاكرين القصه بتاعت قطر جيت، وانها كانت بتدفع فلوس يعني مؤثرين، وبتدفع فلوس للسياسيين في اسرائيل عشان يقللوا من الدور المصري ويعظموا من دورها في القضيه الفلسطينيه والحرب في غزه. فاكرين انتوا القصه دي؟ يعني مصر حتى لما بيكون المشكله كبيره، يعني احنا بنتكلم على مشاكل دعم ارهاب وحاجات كتير قوي كانت فتره من الفترات موجوده سواء مع قطر او تركيا او حتى اسرائيل. يعني في اثناء الحرب بتاعت غزه وطوفان الاقصى والقصه دي، ناس كتير كانت تطلع تقول لك ايه، قطع معاهده السلام، مش عايزين كام ديفيد، مش عايزين، مش اقطع العلاقات، اسحب، مع ان ما فيش سفير، بس كانوا برضو بيقولوا اسحب السفير. انت بتعمل كده ليه؟ الحقيقه برضو خلينا نتفق على ان احنا رؤيتنا او رؤيه المواطن العادي، الشخص العادي لاي حاجه بيبقى عايز حاجه حاسمه، يعني حاجه يعني ترضيه نفسيا. انت بتاذيني، انت بتعملني، فانا مش الحقيقه مصر بتاخد كل الخطوات اللي هي تامن بيها امنها القومي، وفي نفس الوقت تحافظ على استقرار اقتصادي بشكل ما واستقرار الاستثمارات بتاعتنا. الزياره بتاعت السيد الرئيس كانت زياره احتواء، ان احنا ممكن نحتوي ده، والسعوديه نفسها اتكلمت في بيان ليها ان هي تسمن وتقدر. كل الكلام ده بيحصل في الدول. العلاقات ما بين الدول ما بيحكمهاش المشاعر او العاطفه او تتهور في موقف ما، ولكن دايما بتحسب مصالحك وامنك القومي وتوازن ده وده ازاي، وفي نفس الوقت ما تجيبش ورا، وفي نفس الوقت تفضل تحمي حدودك. الحقيقه القصه كبيره قوي، الحقيقه قصه كبيره جدا، وانا عارفه ان الاجابه كتير عارفها، كتير عارف الموضوع ده وكتير متابع الموضوع ده. ولكن فكرة ان انت تبقى فاكر او حد يبقى فاكر ان المفروض لما يحصل مشكلة، طبعا نتمنى احنا كشعب او كمواطنين عاديين نتمنى سليمان الناجي اسم الله عليه، احنا عايزين خناقة، احنا عايزين عركة هي ونخلص بقى ونوريك العين الحمراء والكلام، لكن ده ما بيحصلش في السياسة. فلو حد متخيل ان السياسة ابيض واسود هيتعب جدا، هيتعب جدا، ويعني وضغطه هيعلى ونفسيته هتتعب. الحقيقة الكلام الكبير قوي في احيانا كده الناس لما بتيجي تتكلم بيعتبروا نفسهم محللين سياسيين. انا لا اعتبر نفسي اي حاجه، انا مجرد بني ادم متابع وبيعرف يعني شويه على قده ان هو يربط الاحداث ويربط اللي بيحصل ببعضه، بس مش اكتر من كده. ولكن في ناس بيقعدوا يقول لك كلام كبير، والعلاقات والاشقاء كلام كده يجيب صداع الحقيقه يعني. ولكن هو بمنتهى الصراحه السياسه مش ابيض واسود، مصالحك فين، وانت عندك امن قومي ومصالح سياسيه واقتصاديه، وانت لازم توازن ما بين الاثنين. اذا فده السبب ان ده ما حصلش. وفي نفس الوقت ما ينفعش تخسر حليف زي السعوديه، دوله كبيره ما حدش يقدر ينكر ده. فالحقيقه مصر ما بتوازن امورها ما بين كل حاجه، وسياسه هاديه ومستقره وخطوات ثابته، ويعني كده بتنتشر وبتتوغل يعني في هدوء من غير دوشه. برضو مصر تحس انها دوله تقيله ويعني وثابته كده شويتين ثلاثه. يعني اعتقد ان هو ده اجابه السؤال بمنتهى الصراحه وبدون لف ودوران. ولكن خلينا برضو ناكد على نقطه ان مصر ما قصرتش وما جابتش ورا خطوه في امنها القومي فيما يخص الحرب في السودان او ليبيا او اللي بيحصل في القرن الافريقي او اللي بيحصل في الصومال او مع اثيوبيا ومحمد المهزأة او حميدتي العر او الكلام ده كله. وانا برضو شايفه هناك اللي بيقول طب والساده الضيوف، لا دي قصه تانية هنروح لها. احنا دايما بنفصل السياسه الخارجيه عن اللي بيحصل جوه مصر. المهم خلينا نقولها زي ما بنقولها دايما، ربنا يحفظ مصر وجيشها ويحفظكم ويساكم جميعا يا رب. ارضي وانا حر فيها، ولا تلومن الا انفسكم.